الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا بالأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون ما هذه الحياة الدنيا إلا لهم ولعب وإن الدار الآخرة لهي بعد لو كانوا يعلمون كذلك نوفي الكافرين الله مخلصين له الدين فلما نجاهم من البر فمنهم مقتصد وما كان فلما منهم ولا يمكن أن جعلنا من من الجنة من الإمام أن جعلنا حرما أن يخطف الناس من أول الباطنة ولا من يكفرون ويعبدون لما ومن من الله كبرا قد بالحق لما جاء وفي جهنم مثوى للكافرين مثوى للكافرين إن الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ولبطنا ما في أذن الله ومن بعد أغلام سيربون فبدأت من الله نمر من الكبر من بعده ويوم يفر المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم بعد الله لا يخلف الله بعد ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم من آخرهم وغافلون أفرد في مما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى فإن كثيرا من الناس قبلهم قاموا منهم وشدقوا ودوم أطاعوا الله وعملوها أكثر مما عملوها وجاءتهم رسل بالبينات وما أطاعوا الله ولكن كانوا يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون الله جل خلق ثم يهدون ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلغ المجرمون فلم يكن لهم من شركائهم شركاء وكانوا بشركائهم كافرين ويوم تقوم الساعة ويملكون أمام العامل وعمل الصالحات فانظرون بينظرون آمنوا كما كذبوا بآياتنا فيقال الآخر أولئك أولئك المغفرون وسبحان الله حين تمسون وحين تنسون والسماوات يبلغن وأشياء من يبلغون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آيات أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتصرون ومن آيات أن خلق لكم من أنفسكم وأولادكم ثم بدتم رحمة إن في ذلك لكم تذكرون وخلق لكم النار إن في ذلك لكم تذكرون ومن عليه خلق السماوات والأرض والسماء فنزل لكم ألبانكم إن في ذلك لآيات للعالمين من آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لكم يسمعون ومن آيات يكون ورقاتكم والدمع ونزل من السماء ما أنت وحيد لدى بعد موتها إن في ذلك لآيات لكم يعقلون وما يزلكم السماء ولزم لها ثم إذا ذاكم دامة من ربه إذا أنتم تخرجون أما لهم على السماوات والأرض كل الذي قادتون وهذا الذي يبدأ خلق ثم يعيده وهو أحمد عليه ما له المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أنا بلكم من أمركم ألكم مما أمركم أيمانكم إن جميعا كثيرا وتقاموا قيمنا أمركم كذلك ننفذ آياتكم يأكلون بل اتبع الذين ما أهداهم بغير علم يهديهم من أضل الله وما لهم من ناس يتاكم من غير دين حنيفا إنك الله الذي فطر الناس عليه هذا تبين خلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون من يدين علينا